قرافيل بحمار، طيور عدلة على المطيار، جلدة فرخ. 26 واحد إنه 23 وياهن هذا السلفر، هاي الزازة الصفراء وبعد زازة حمراء وينها؟ المهم وياهن بعد زازة حمراء وياهن عندنا فراخين هدية. طيور على المطيار، الطير بالصويرة بناحية الحفرية. تو المرفوعات بين حله. طيور هسه قايمة من الزق. طير بالصويرة بناحية الحفرية، يعني بثلاث الدنيا باخر العالم. هذا طيور زنابير الله وكيلكم. هاي زقها جوا، زقها بالقاع. 23 واحد وياهن 3 نواشين و4 صغار هدية وياهن بعدهن ملابين. هاي الطيور.